سعدات المتتبعين ديالنا، العائلة اللي متبعانا، ياك امير؟ ها امير، عرفتي هادو كل نهار كيبغيو توصلهم مرسيدس في الشكل. ها انتم شوفوا القعده. شوف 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 شوف. زوينة الضوء. قال لك امير حنا خاصنا شي طوموبيل نديروا لها الضوء هكا. المهم حنا غاديين ان شاء الله في طريقنا المطار، خليكم معنا تعيشوا معنا الاجواء ديال السفر. ان شاء الله نسافروا بخير وعلى خير، ياك ماما؟ ان شاء الله يا رب نوصلوا بخير وعلى خير. ان شاء الله. سهل كاع لامات محمد يا رب. امين يا رب العالمين. ايوا ندوزو عند السليعفانه. اييه، وانتي؟ نوصلوا ان شاء الله بخير وعلى خير، نمشيو نشوفوا العائله. وهذا الشيء اللي كاين، و dédicace لكم من هنا. ان شاء الله. وكيف جاتك السفرة في تركيا صراحه؟ زوينه، تبارك الله، الله يخليك لينا، دورتينا ساريتينا. امين امين. وانت الحاجه، جاتك تركيا زوينه؟ لا؟ العام الجاي. لا، ان شاء زوينه. وحنايا وصلنا بخير على خير، وصلنا المطار. مشى مسكين يجيب لنا اللي غادي يهز لينا الحوايج. ما بغيتش ندير لان ندير الموسيقى، داك الشيء علاش. يلا حوايج جا، مشى مسكين يجيب لينا اللي غيوصلنا. هاد الطوموبيل اللي جينا فيها الشركه، دابا نخليها لكم في الانستغرام. هي قاعدة مرحه. عجبتك امير؟ عاد من غادي للمغرب؟ عاد من غادي؟ خوتك؟ يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي، قال لك خوتو. ايوا الحاجه، ايوا المهم حنا كنتسناو باش يجيبنا مسكين ونمشي. جايين امراء، ها انتم ما محنين ما والو. خلينا هذا مسكين هو شو bagage، بحال حنا جايين ما عرفتش. باكاشو. المهم حنا وصلنا للمطار، تندخلوا ان شاء الله، ان شاء الله كلشي يدوز وادك. شانطي، يلا نوقف، يلا. شنو غير هادو ب 2000 ليرة اللي عطيت. ايوا حنايا غادي وصلنا، ها هي الخطوط الملكية المغربيه. كاينين الناس تبارك الله، داكشي علاش مبغيتش نصور. ندفعوا ال bagage. business class. ان شاء الله، وعاد ديك الساعة حنا معاكم. نهار هذا شطرا ليا فاش جيت من المغرب، دابا سالا ليا ال passeport، مني جيت قالوا لي مخالفه، زدتي 15 يوم اخرى. ايوا عاد صدقتي مخلصة 6400 ليره، ولكن غلط، انا ما شفتوش غبيه، ولكن على الاقل كانوا يقولوها ليا تما في المغرب مني طبعوا ليا. انا راه الموت، ولكن الحمد لله. عرفتوا اليوم جريت، والله تجريت، ضربت الماراطون. دابا غنمشي نتهلا في امير. يلا امير، دابا شتي هاد الفيديو هذا، اسمح لينا، السقاطه اللي كنا خدينا راه سالات، حنا غناخذوا لك من سوق الحره. ها الجعيتين غياخذ من سوق الحره. هذيك واش نديو المغرب تيبس هذيك ولا عتا. زيد خذ لي شي حاجه، يلا يلا زيد، ماشي مشكل، غنفرحك. يلا، ايوا واخا غتاخذ عليك، وقيلا تاخذ عليك بلاش حموده. بوحدك، صافي صافي حموده، هزك الماء ضربك الضو. عرفتوا اليوم درت ماراثون، تعذب ديال ها. قبل ما تصوري خليني ننام، صافي. رحت امير وشريت له هادشي كامل. وريني كاع السقاطه اللي عندك، وري الحموده باش يموت بالسم. انا كناكل قتلني كاع. شوف ها. شكون اللي كلا هاد الشكلاط هذا في الطفولة ديالو، الصغر ديالو؟ هادي. اها، خلي ما يقتل. اوريو. اها، وري وري وريها وريها، نشوف، وريها. اوريو. اوه، يعني وريني عاوتاني الميكروفون. بارك الله. اوه، هذه كبيرة هذه. وشنو ثاني؟ واو، شنو هي هذه؟ حلويات في الالوان، برافو. وشنو ثاني؟ صافي، هذه ديالي هذه. هو صافي، خلي لي هادو صاحبي. وحده. لا، علاش ذوقتيني انا؟ لا، صافي وصافي، راه صافي صافي، نضحك نضحك، صافي هكا كامله. زين، صافي، يلا هز هز. كامله. غادي تخسر. وأنا؟ خليها هنا، خليها هنا. وانا بغيت ناكل منها، انا شريتها ليا، ما كاين لا. هاي. لا لا لا، والله تتاخذ، لا لا، والله تتاخذها كامله، والله ما بغيتها، لا والله ما بغيتها، لا والله ما نشدها. والله انا الحاجة اللي تقلق ليا ولدي ما كاينه. لا والله ما نشدها. عرفتي اش كيدير ليا هكا زعما؟ واش حيت غنعطيها؟ لا والله ما نشدها. لا صافي والله ما بغيتها، يلاه دير لي خاطري وصافي فرحني. يلا نمشي نشريك عاوتاني. لا والله ما نشدها، والله ما نشدها بالله. واو حموده حموده، شو حموده بطوط. واو المهم غير ضحك انا والامير هكا حبوبي. ايوا هذا ما كان، حنايا تنطلعوا للطياره. الامير كاين فخريه في هذه، عرفتوا هذه كتطلع للطياره وكتسكر. عييتي يا بنت عمي. المهم هذا هو الفيديو ديالنا، نطلعوا الطيارة نقدر نصور لكم شوية ونقول لكم bye bye. مع قلت لي دير شي فيديو وسط الطيارة، غنصور لكم الطيارة. تي ايلول غتكلفي راسي دارنا نطلع نحطها. انا نمشي نسال واش كتعرفي عليا، سولي عليا حموده يقول صافي. عاد نحط راسي شي طوموبيل ولا شي طيارة ولا شي حاجة كيما كنتي كتجي ناعسه. يا ربي السلامة، اللي ديرنا من جيران تبغي تخرجي معاهم راقدين. صافي هكاك امير، نعس انا وياك حبيبي. حنا المطار كنتسناو في ليل ايلول. ها الامير، ها ايلول، ها الحاج. امير، من امير معصب مالو؟ صافي صافي صافي، نعس الحوايج جاو. هاكا طلع الطيارة كدوخو. المهم حنايا في الطيارة دابا، شوفوا جلسنا في هاد الطيارة فيها 1 2 3 4، جلسنا 4 حتى بعضياتنا، غير حيت حنا، اما انا كيعجبني نجلس ليا حدا الشارجون، ولكن حيت حنايا زعما عائلة قلنا نجلس. امير مرتاح؟ ها مرتاح فرحان غادي للمغرب، المغرب زوين، توحشتي الدراري ياك؟ ايوا المهم نتفرج شي فيلم تنوصلو ان شاء الله. تتصوري فيا ياك يا بنت الكلب؟ كتصور فيا حمام. وشوفوا بعدا راه ها هو كيجي كيدير الصنطه ديالو بوحدو. ها انتم ايوا شنو هذاك؟ This Oreo. يلا ورينا نشوفو هاد الاوريو. حلو بعدا. سكوت. سكوتس، تعرف تحل سكوتس. شوفوا امير كيحل سكوتس، الناس نعسات امير يحل سكوتس. لصقوا تما يا يلا تيحلو ونوريكم اش فيها. بدات وقت الماكلة، هما جايبين لهم الماكلة. هانتوما ها هما داروا رقود. ها انت حموده، ها انت شتيهم هما رقدوا. ايش قلت لك؟ عاد كيطلعوا كيرقدوا. وشوف الامير هو فايق، امير حط الوصلة باش ياكل ياك امير؟ طبله ياك؟ انا نوضهم بلاتي. شوفوا شوفوا معايا حاجة حاجة قومي ايلول. ماكلة ماكلة ماكلة. شحال تبارك الله اللي كيجيبوا الماكلة. ها انتم كلف هادي شو لا. حالتي وحالتي ياما. جعتي يا بنت عمي؟ ها انتم اش خديتي انتيا؟ Chicken. دجاج. ها انتم انا كنطلب انت حلي انت الحاجة. الحاجة خدات الحوت بحالي، حتى انا خديت الحوت. امير chicken ياك امير؟ دجاج. ايوا المهم ها انتم الدجاج هاد اللون والحوت هاد اللون. غنحل نوريكم، غنحل ونعاود نوريكم. امير خدا المناضه. لا امير خلي المناضه هي الاخرى. ها هو اش خدا ليا ماكله امير. صراحة انا كتعجبني الماكلة في Royal Maroc، كتعجبني الماكلة. انتم ما عمرني صورت لكم هكا، ولكن نتوما قلتوا لي ديري فيديو الطيارة. ايوا هذا ما كان. يلا بصحتنا وراحتنا. شديت الدجاج عطيته لايلول، قالت لك عجبها ياك ايلول؟ عجبها. امير اش كيدير؟ كيدير دانون، كيديرو في الخبز حرفي، هو اللي كياكل مسكين. قلت لي غتاكل هذا الروز هذا غنعطيه جائزة. صافي امير. المهم دانون مع الحرفي، دانون مع الحرفي. جيت مع الفيلم هذا والله كنتفرج فيلم واعر. صافي تبدات كتقول لك ها هي غتنزل دابا كازابلانكا، عاد عندنا الطيارة لاكادير. عييتي امير؟ ايوا المهم ها هي كتنزل دابا. ها هو الظلام وصلنا للمغرب بخير على خير دابا الحمد لله. كيصفقوا كلشي صفق، برافو ما شاء الله عليه والله. حنا غاديين هاني جار الشوينطه. امير كيعيط ماما، قلت له تعزيد امير اش بغيتي ماما؟ كيغوت بحال المعزه، تا معزة معز معز معز. اش كيقولوا المعز؟ قولوا لي عتروس ياك. يلا سير. الاولى ها الحاجة سبقونا يا امير. شوفوا تبارك الله الطيارة اللي جايبه فيها. هاك اي الاولى. ها انتم يا الطيارة تبارك الله. ايوا غادي تشوفوا الباص والبوابه. الطيارة اللي جينا فيها. الرحلات دولية أو لا دولية؟ هذه داخلية. شوف هذه حنايا دابا غنمشيو هكا. ها أيلول غادا هي أمير. الطيارة هذه أكادير إن شاء الله. أكادير. يلا الطيارة غادي لأكادير. ها الأمير. علاش شفت الباليزة ديالنا اللي فيها إيس والله إلا وهذه هاي وهذيك الاخرى. ها انتم كيطلعوا فيهم. ها انتم والله الا ديالنا. نزلنا في مطار المسيرة بحمد الله وسلامته. ايوا كنقول لكم في هذا الفيديو هذا نلقاكم بخير وعلى خير ونقول لكم bye bye. ايوا ها حنايا وصلنا. يلا نقول لكم bye bye. ها امير ها ريتاج حاجة صافي ما بقى فيا ما نكمل عييت. ها هو المسيرة. يلا bye bye.